عسلامة. عسلامة. عرفني بروحك. سليم خرداني، 16 سنة، من سوسة و يعني شنو الكوسبلاي نتاعك؟ bon ظاهر ناروتو هو، معليش اخترت الكوسبلاي هذا بالذات؟ والله من اللي بديت نتبع في الانيم عجبني ناروتو، عجبني ال personnage، يا اخي قلت علاش لا. اول مرة تعمل كوسبلاي؟ اللي عملت لوفي. وقتاش اول كوسبلاي عملت؟ عملت في اوت في ناتسوكون، عملت لوفي. وبعدها عجبتني حكاية الكوسبلاي، قلت نكمل خير. معناها ناوي تزيد كوسبلاي. كيفاش جاتك هكا الفكرة باش تعمل كوسبلاي؟ كنت نمشي لل events برشا ويعجبوني les cosplayers، قلت علاش حتى ما نعملش كيف، ما نوليش كيف. et voilà. باهي، توا كوسبلاي كيما هكا قد خذاك من وقت؟ 5 ايام. انتهى؟ كهو. ايوا، عملت وحدك؟ اي. c'est bien. قداش صرفت عليه؟ même pas 30 دينار. c'est bien.